على سطح التراث وفي أحضان الحضارة، مقاه تتربع في العلياء وتنعم بجوار القرويين وجامع الأندلس. جلسة بشروط تراثية تعانق خلالها الأعين التاريخ والأعلام. مقيم ديال اسبانيا، صعب باش تلقى شي بلاصه مزيانه هكا بيان بلاسي قريب لاي حاجه هنا في المدينه. نايس فيو، تلقى ناس مزيانين، دراري شباب تيجيو هنا يضربوا الموسيقى. كاين واحد الشويش ديال تتحس بواحد الانسجام، تتحس بواحد الجو ديال رمضان. تنطلع على تسطيح مبرد وفيه البروده شويه حسب المقاهي اللي فيها الضوضاء وفيها النيكوتين الدخان ديال المقاهي، وهنا الهواء الطلق كان احسن. ايوا الفضاء شويه فيه فضاء ديني تيهضر على الصلاه على النبي. ضيافة المقهى بطعم استثنائي، والوافدون باحثون عن مجال يرحل بهم بعيدا عن أجواء الضوضاء والتلوث، فلا وجود هنا بهذه المقاهي الخاصة إلا لزبون حالم يغوص في ثقافة الروح والباطن. هاد التجربه ديال المقهى باش نساعدوا السياح والاجانب اللي تيجيو لهنايا من المضايقات اللي تيجيو لهنا تيلقاو راحتهم. يمكننا نديروا لهم لا فيزيت على المدينه كامله ويمشيو مرتاحين، تيمشيو ناشطين وعاجبهم الحال. والحسب حتى المغاربه اللي تيجيو من الخارج تيبغيو يشوفوا التراث البلاد، يعني تنحاولوا نعرفوهم بالتراث اللي عندنا. أخذت هذه المقاهي السياحية التراثية تنتشر بالمدينة القديمة، وأغلب أصحابها شباب يحتاجون إلى دفعة قوية لينخرطوا في الأجندة السياحية بالمدينة.